nos ancêtres dans la Grande Guerre. De les Français, hein. Nos ancêtres dans la Grande Guerre. Deuxième régiment bis de Zouave d'Orient. هكذايا. شو الأسماوات تاعهم صغار؟ واحد ما قبيلي ولا عربي ولا جزائري. هاهم ليك شوفوا. أندري فيرنان، أوجين، فرانسوا، هكذايا. كاين اللي في الجزائر، شوفوا أسماواتهم شوفوا. جوزيف ليبين. هكذا شوفوا كاع أسماواتهم قور. نزيدو نروحو حتى الدوزيام باج، هيا روح. حوسوا لي على واحد قبيلي هنا، يقولوا لي واحد قبيلي ايتو عمران ولا محيس براهيم، ما يقولوا لي وراه. اقراو غوني كدا فيكتور كامل، شو نخليكم لي اليوم تحت ان شاء الله. يقول لك نوزون سانتر لي زواف. تروازيام باج. شوفوا ما تلقاو حتى اسم تاع جزائري. هكذايا. نخليكم لي شوفوا كاع لي باج. دوزيام ريجيمون زواف هذايا. اوكي. باش تعرفوا هذا الدوزيام ريجيمون زواف. شوفوا لو سيتيام ريجيمون زواف. Nos ancêtres dans la guerre. 7e régiment de Zouave de marche. هاملك الاسماوات. ادوار كامل شوفوا كاين جاني في الجزائر. هكذايا. هاي روحوا لاباج 2. هايا سيب لي اسم تاع جزائري هايا. سيبوا لي اسم. هايا كذابين. يدعوا بالاسلام ويكذبوا فساق. شوف الجيري هاو زيد ني البيار الجيري جون بيير بون هكذايا شوف كيبازا اوراني الجيري مانويل اسكاراباخال شوف كاع دوريجين اسبانيول جوي فرونسي باج 4 شوف نزيد نوريلك يا واحد الجاهل يا كذاب يا كذابين كاع هادو شوشان خبابه هذيك يهضروا على لي زواف يقول لكم لي زواف برومي ريجيمون هاوليك نزيد نوري لكم برومي ريجيمون باش تعرفوا برك باللي يكذبوا عليكم. هاي نوريكم 9 ريجيمون باش نحط لكم اياه تشوفوا كاع هكذايا. هاو 9 ريجيمون دو مارش دي زواف. هاو ارشيف دوك يخرج دوك تشوفوا. Neuvième régiment de marche des Zouaves dans la Grande Guerre 1914-1918 historique. هكذايا هاكو تشوفوا. هاو الهيستوريك نحطو لكم تقراوه كيفاش بداو لي زواف كيفاش كدا كيفاش فورماهم باش بداو بريمير غير مونديال. هاي لا ستاتو تاع لي زواف. هاوليك ليوتنون كولونيل مينغاسون. اوكي كولونيل جوليا ليوتنون كولونيل جوليا. تقول لي هادو لي زوفيسي دوك نجيك دوك تعرفوا الحقائق. 9 ريجيمون دو مارش دي زواف. هنا اكسبليكي الكامل وكدا ستاليف على كل حال نحطو لكم بلي جاو من المروك وجاو كدا وطلعوهم من المروك. Alors, nouveau venu dans l'armée créé par et pour la guerre. Le 9e Zouave suffit de se faire sa place. Et quelle place glorieuse! Les jeunes Zouaves se montrèrent dignes des vieux chacals de Crimée, les plus beaux soldats du monde. La guerre terminée et la victoire gagnée, ils pouvaient contempler les exploits de leurs aînés. Ils les avaient égalés. À la fin, tel كتاب كامل يحط لك كاع الاسماوات تاعهم. تحداكم تجبدوا لي اسم جزائري ولا اسم قبائلي كاع يهود وفرنسي وبرتغالي واسبانيول. هكذا
طابلو دونور راكم تشوفوا مور او شون دونور هاهم الاسماوات شوفوا اوفيسي شوفوا هنا كاع شوفوا الاسماوات شوفوا جيبوا لي واحد قبايلي هنايا ولا جزائري نتحداكم هذا بالدليل هكذايا مانيش نهضر في الريح شوف هاي لك سوز اوفيسيي كابورو اي سولدا هاهم لك شوفوا انا كدا ما كان حتى جزائري في الوسط شوفوا نزيد لكم شوفوا ها يا سيدي جيبوا لي اسم قبايلي اللي تقولوا القبائل زواف يا واحد الكذابين تدعوا بالاسلام الاسلام المزيف يخليك تزوج بنتك تحشموش على عرضكم اليكم بالمرصاد في الجزائر حق ربي غير نسقطوكم كاع كيما راكم مع الشعب الجزائري بالحقائق لا عنف ولا حتى حاجه باسكو تستاهلوا كاع الشر اللي درتوه في الجزائر تستاهلوا اكثر من هذا الشيء نتوما مزورين دينكم مزور المذهب تاعكم المذاهب تاعكم لان حاشاه الدين الاسلامي منكم نتوما الدين بريء منكم يا كذابين شوفوا جيبوا لي واحد داير هاني وريت لكم كاع لي باج نحط لكم من تحت ليان صغار تشوفوها نحط لكم كاع لي ليان هادو اللي يكذبوا على الزواف يقول لك الزواف جزائريين وقبايل وما كانوا يديروا الزواف اوكي هاي باسمهم كامل هادو لي زارشيف فرونساز اوكي ها يا سيدي جيبوا لي مقران هنايا ولا محمد وعلي ولا عبد القادر ولا هايا هكذا بون نحط لكم اليوم بعد تكملوا اوكي شوفوا دوكا نوري لك لي زارشيف نتاع لي فرونسي واش يهضروا على سيدك عائله بن باديس تهضر عليها نتايا وشكون اللي كان يريكروتي لهم وشكون اللي كان واقف معاهم ضد المقراني وشكون اللي كان يبعثهم لا بريمير غير مونديال كوم لي تيرايور هكذايا شوف هاد البريه شوف هاد البريه رائعه شوف واش يقول لك Chevalier du mérite agricole, 17 mars 1911. Chevalier de la Légion d'honneur, le 21 novembre 1916. Officier de la Légion d'honneur, le 13 avril 1934. Commandeur de la Légion d'honneur, le 25 octobre 1925. Le 26. En tout cas. Officier de l'ordre de l'étoile d'Don Juan. 1927 le 28 avril 1927 هكذايا شكون هو هاد السيد هدايا alors issu d'une famille des plus influentes et des plus vieilles de Constantine qui dès l'occupation française a mis son autorité et son activité au service de la cause française dès le début هكذايا Son père est monsieur Ben Badis Mekki, successivement Qaïd, résident du Medjlis, ministre nommé par le gouvernement au Conseil général, jouissant de toute la confrérie, la confiance de l'administration française, toute la confiance de l'administration française. C'est lui qui, pendant la guerre de 1870 à 1871, a été au bureau arabe de Constantine, l'auxiliaire le plus précieux de l'autorité militaire. L'auxiliaire le plus précieux de l'autorité militaire. Dès lors, il fut, à ses divers titres, nommé chevalier de la Légion d'honneur. Alors, et c'était le premier indigène de Constantine qui fut investi de cette dignité. Donc, l'attachement à la France constitue
dans cette famille une véritable tradition. Pendant la guerre de 1914-1918, Monsieur Ben Badis Mohamed Mustafa, Babat Ben Badis Hadaya, a été auprès de Monsieur Signoret, puis de Monsieur Bordès, préfet de Constantine, un auxiliaire des plus précieux. Le recrutement des indigènes volontaires, le service de la conscription indigène, le recrutement des travailleurs coloniaux, la propagande auprès des blessés et de la guerre et de leurs familles. En tout cas, خليكم تقراو هذا كومبلي. هذه لا فامي بن باديس يا سي عريبي. هكذايا تقول لي الزواف كانوا مع الاول مليون سلطان، نقول لك بن باديس هو اللي كان يركروتيهم باباه وجدو. شوف لي ميداي اللي عنده. هكذايا. شوف لي سيناتور بريفي وكذا. اوكي. هاو يا سي عريبي. شكون هما ولاد فرنسا؟ منهم ابناء فرنسا. شكون هما؟ نتوما ابناء فرنسا. دوك نزيد نعتلك لي دوكيومون. شوف يا وليدي، شوف باديس هكذايا، مصطفى قسطنطين بن باديس محمد مصطفى. اوكي، زيد نوريلك شويه لي زارشيف. بن باديس محمد مصطفى هكذايا 1868، grand officier de la Légion d'honneur. تبع يا سي محمد هكذايا، grand officier de la Légion. 1947 كان مات وليدو بن باديس عبد الحميد. اسكو عبد الحميد بن باديس كان مع باباه ولا ضد باباه؟ تقدر تجاوبنا على هذه؟ Le 15 octobre 1900, grande croix de la Légion d'honneur, Yassi Mohamed, en 1947, juste après la guerre, la Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale. هكذايا زيد نوريلك باش نسقدك مليح يا واحد الكذاب. بن باديس محمد مصطفى بن المكي هكذايا. شوف alors commandeur de la Légion d'honneur يا سي محمد 1926. هام الشهادات تاع الصح، هام ليك تقدر تجيب لنا قبايلي عنده شهادات على زواف. هادو كاع لي دوكيومون يا الخاوه. رونسينيومون بن باديس محمد مصطفى بن المكي 1868 à Constantine وكدا من الهيك. sujet français indigène musulman. 40 années adjoint indigène de la commune de l'Khoroub de 1904 à 1921, juge titulaire au tribunal répressif, le tribunal répressif de 1905 à 1900 quoi dire 21 là. Conseiller municipal du Khoroub, conseiller général du délégué financier de Constantine, membre du conseil supérieur du gouvernement, administrateur du bureau قدامنا لك. ها وليك بن باديس وعايد بن باديس قالك تراديسيون عندهم ثقافة. العمالة اللي في فرنسا ثقافة، انتم عندكم العمالة ثقافة للترك ولفرنسا كاع الاستعمار الجزائري. احنا جزائريين ولاد 1954 ولاد جبهة التحرير الوطني، ما نستعرفوش بكم كامل. حنايا جدودنا جابوا لنا البلاد ماشي نتوما اللي جبتوها، هكذا جابوها بالسلاح وجابوها بقرايتهم وبالفرنسي جابوها ماشي بالعربية. المجاهد مكتوب بالفرنسية هكذايا. دونك حنا الجزائر عندنا لغه فرنسيه وعندنا لغه عربيه وعندنا لغتنا الامازيغيه والدارجه واش حبيت هكذايا. ما تجوش تنبوزيو لنا الكذب ديالكم. انت فاسق هكذا سي حسن عريبي، ومازال نديها عقابك ونداويك تاع الصح. دوك نداويك والكلام تاعي نقول فيه الحق لكاع الجزائريين ان شاء الله. بارطاجيو هذا الفيديو صلى الله يرحم والديكم باش يعرفوا كيفاش يكذبوا هاد الاسلاميين. لازم تنبهوا الشعب وتنبهوا الشباب، راهم يحرضوا فيه وردوه فيولون وراهم يوجدوا فيه الحرب الاهليه، راهم يوجدوا فيه الحرب الاهليه. ونقولها لكم راهم يكرهوا الشعب الجزائري. الشعب الجزائري كي يجي واحد ديبيتي هكذا ويقول لك هادو ولاد الزواف ولاد فرنسا هما الشعب الجزائري ماشي مواطنين وكذا، سي تري تري غرافي الخاوه. الدوله تاعنا ما حبش تدخل عندها كيما يقول لك البلان ديالها، غير ما تخافوش حنايا نديروا البلان تاعنا هكذايا. دونك يا سي حسن عريبي انت فاسق من الفساق،
وهاو الدليل، باسكو انت عمرك ما جبت بينه، هضرت برك وولد جهلك بلي 1940 ما كاش زواف في الجزائر. انت كذاب وانت محتل وانت جاهل وانت فاسق. لا بروشين فيديو ان شاء الله نقول لكم كذب تاعهم على الترك.